ببزل سلوى. نريد نشوفكم منظر اخوان شلون سموا البزل اللي ما يخافون من الله، وقتلوا جميع الكائنات الحية، السمك، الرق، حتى الدود همين ميت. اذا تلاحظونه هذا هو السمك الميت ببزل سلوى. شوفوا اخوان، شوفوا هاي الثروة اللي شلون اعداء الله لا يوفقهم شلون سموا البزل. بس لاحظوا البزل ولاحظوا السمك اخوان. تشوفون اخوان سمك بانواع واشكال، زين ميت. يعني هذا خلي يسمع المسؤولين الموجودين بروز، خلي يسمعون، خلي يشوفون ليش يخلون هاي العالم هيك تسوي.